تحدي. مطبخ الشيف عبد العظيم بيقدم لكم محشي خيار من مطبخي الخاص، من كتابي الخاص مطبخ الشيف عبد العظيم. قدمت الطبق ده خارج وداخل مصر، ولاقى نجاح كبير جدا جدا واعجاب كل من شافه في المطبخ. تعالوا معانا نخش على طول على محشي الخيار، وان شاء الله بالهنا والشفا. تعالوا معانا نخش على طول على المحشي الخيار اللي هينال اعجابكم باذن الله تعالى وينال رضاكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين في الوطن العربي في كل مكان. النهاردة هنعمل حاجة جميلة جدا جدا، وهي أول مرة تتعمل في المطابخ في الشرق الأوسط، وديت من المطبخ الخاص بيه. عملته برا مصر داخل وخارج جمهورية مصر العربية، وكان له إقبال كبير جدا جدا، فحبيت إن أنا أشارككم المطبخ بتاعي اللي هو الخاص بيه، اللي انا عامله في الكتاب بتاعي باذن الله غزه القريمه باذن الله. هنعمل النهارده يا جماعه محشي خيار. عندنا الشبت، وعندنا الكزبره الخضراء زي ما انتم شايفين، والبقدونس، وعندنا نعناع، وعندنا الطماطم طبعا زي ما انتم شايفين، وعندنا مكونات الخيار. تعالوا معايا نيجي مع بعضينا هنقول هنعمل ايه في الخيار. الخيار طبعا يا جماعه يعني حلو جدا جدا للتخسيس، والخيار طبعا نوع من انواع الفاكهه مش الخضار زي الناس ما متخيله. ده بيعالج قرحه المعده، وبيعالج امراض كتير جدا جدا، وليه فوائد كتيره جدا جدا، وبيظبط الكلى، وحلو جدا للبشره طبعا. يعني حلو للتخسيس، اللي عايز تعمل تخسيس حلو جدا للتخسيس. بيتعمل عصير، كوبايه عصير او كوبايتين عصير في اليوم حلو جدا للبشره والتخسيس بتاع الجسم، وبيحافظ على نضاره البشره. تعالوا معانا نبدا هنقول هنعمل ايه. طبعا هنبدا كده بتنظيف الخيار. طبعا هنجيب الخيار نقسمه كده 2 زي ما انتم شايفين كده. طبعا الخيار طعمه خطير جدا، لان كنتوا ما جربتوش. وهنعمل كل الخلطه كلها المحشي هنعمله على البارد، بحيث ان ما نقولش مثلا هياخد دربكه كبيره. ادي الخيار بتاعنا زي ما انتم شايفين كده، نشتغل فيه بنعمله بالطريقه دي. طبعا الخيار فوائده خطيره جدا وجميله جدا جدا. وطبعا الخيار فيه من فصيلة اللي هي القرع العسلي والبطيخ والكنتالوب، نفس الفصيلة، فيه نسبة مية 95%. بيعمل بيرطب الكلى ويرطب الجسم كله. الخيار ما بيخليكش تحس بالعطش خالص، وهو حاجة جميلة جدا جدا، وطعمه خطير جدا جدا. طبعا يا جماعة احنا كده بدأنا نجهز دلوقتي الخيار بتاعنا عشان خاطر نبدأ عملية الحشو. طبعا يا جماعة احنا بنقور زي ما انتم شايفين كده الخيار بالشكل ده. طبعا انتم مستغربين طبعا لانكم انتوا اول مره. طعمه خطير جدا جدا جدا. طبعا ايه ادي بنقور الخيار اهو. طبعا بيظبط الخيار ده، بيظبط حاجات كتير جدا في الجسم. طبعا يا جماعه اوعى حد يستخدم في المطابخ مقوار بيد خشب، لازما بيد السلس، لان الخشب بيجيب بكتيريا كتير جدا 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 وينقلها للاكل. والخيار لما يا جماعه تجوه يتغسل كويس جدا، وبعد ما يتغسل يتحط في ميه بخل، عشان خاطر اي ميكروب او بكتيريا. انت بتشتري من السوق القوار ده لكل حاجه، محدش بيبيع
في قلب تلاجة او في مكان جيد التهوية. زي ما انتم عارفين معظم الخضار بيتباع في السوق قاعدين على عربية او على اي حاجة في قلب الارض، او على عربية خضار او على فرش. طبعا دي مش معقمة ولا مجهزة للكلام ده كله. فانت بتعمل حساب خطأ الغير. تغسل غسيل اولي، تشطفه، وبعد ما تشطفه تحط ميه، تخلي لمدة، تحط 3 لتر ميه على فنجان خل لمدة 10 دقايق عشان خاطر اي ميكروب موجود في قلب الحاجة يبقى ينضف على طول باستمرار. بالنسبة للخيار او اي انواع الخضار كلها بصفة عامة، كل انواع الخضار. واللي بالنسبة للفاكهة عشان ما حدش يقول لي الفاكهة احط عليها خل ازاي، لا، في حاجة اسمها حبوب كلور اللي هي نظافة للخضار. بتجيب حبوب الكلور تابلس، القرص بيتحط على 5 لتر مية ويبقى بنظافة حلوة جدا جدا لقلب للفاكهة. وبعدين تشرب مية نظيفة، مية جارية لمدة 3-4 دقايق، وكده تبقى صالحة للأكل. لأن ممكن التلوث يجي يا جماعة، الكورونا ممكن تيجي، انت بتشتري الخضار ما انتش عارف مين استخدمه، مين عمله. زائد ان كمان في كيماويات بتترش في الارض، وطبعا في روث الحيوانات والكلام ده كله موجود في الارض برضو طبعا. فانت لازم تكون عامل حساب كل حاجة انك انت ازاي تستخدم غذاء امن. طبعا احنا كده بنقور خيار. طبعا احنا بالطريقة دي هنعمل طبق جميل جدا وهو محشي الخيار. طبعا كده يا جماعة هنبدأ عملية الفرم بتاعة الخضار بتاعنا، وهنجهز كده التوم، فص توم. هكتب لكم المقادير طبعا على الفيديو يا جماعة. طبعا ادي فص توم، بصلايه. طبعا زي ما انتم شايفين ادي البصل اهو. طبعا البصل زي ما انتم شايفين كده بنعملها كويس جدا جدا. ادي البصل يا جماعه زي ما انتم شايفين تنعم. وفي البصل برده فيه فوائد كتيره جدا بالنسبه للمعده، بتظبط المعده، بتظبط كل حاجه في الامعاء، وبتقتل اي ميكروب وبتقاوم اي شيء. طبعا بنفرم الشبت والكزبره والبقدونس والنعناع معاه، يلاقي قدرة يخش في المحشي بتاعنا، محشي الخيار بإذن الله. طبعا المقادير هتاخد كمون، فلفل اسود، كزبرة ناعمة. زي ما قلنا التوابل دايما انا بحب التوابل بتاعتي تكون صحيحة، بطحنها بفرمها طازة على طول لقلب المكونات بتاعتي كلها بالكامل. طبعا بناخد كده ادي الشبت بتاعنا، وادي البصل مع الثوم زي ما انتم شايفين. طبعا كده هنيجي عندنا نعمل طبعا كده هنيجي نبدأ نقطع طماطم معانا زي ما انتم شايفين بالطريقه دي. نقطع طماطم برضو ناعمه، حبايه طماطم بندوره
هنعمل زي التبوله بالظبط، وهعمل لكم برضو تبوله في الحلقه الجايه ان شاء الله. هو طبق غني جدا جدا بالفيتامينات، بس احنا النهارده بنعمل قلنا محشي خيار، الطبق من مطبخ الشيف عبد العظيم. طبعا زي ما شايفين كده، طبعا التقطيع ده سهل جدا يا جماعه، مش صعب ولا حاجه. انا بوريكم المرحله واحده واحده علشان تبقى عارفين ايه اللي بيتم في الصنف اللي احنا بنعمله جوه الخيار بتاعنا باذن الله. ادي كده عملنا الطماطمايه بندوره. يبقى كده احنا المكونات بتاعتنا جاهزه بتاعت المحشي. ارجع لكم تاني بعد. طبعا يا جماعه ارجع لكم تاني. طبعا المكونات بتاعتنا عباره عن قلنا طماطم بندوره، توم وبصل وكزبره وشبت ونعناع. طبعا عندنا الرز، ونحط الرز بتاعنا على الخضره دي اللي هي مكونات المحشي بالشكل ده. بعد كده بنيجي نحط فنجان زيت ذرة، زيت طبعا نباتي، زيت الذرة وصحي. بعد كده عندنا قلنا الملح، رشة معلقة ملح، وعندنا فلفل اسود، وعندنا كمون، كمون حلو جدا للمعدة، وعندنا كزبرة ناعمة، وعندنا نحط سنة بابريكا بسيطة. بعد كده نبدأ نقلب المكونات دي زي ما انتم شايفين بالطريقة دي. عايزين تحطوا صلصة طماطم بس تعمل هوم ميد، لأن أي حاجة تعملها في البيت لها طعم حكاية في قلب المحشي بتاعنا. طبعا زي ما انتم شايفين كده احنا قلبنا الخلطة بتاعتنا، زي ما انتم شايفين ادي شكل الخلطة بتاعتنا بعد ما قلبناها، وطعمها حلو جدا جدا. وانتوا لو تلاحظ ان الخلطة كلها فيجيتيريان طبعا، كلها خضار وصحيه جدا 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 وخفيفه على المعده ومقبوله جدا جدا. كده قلبنا كده، طبعا قلبنا الخلطه بتاعتنا بالشكل ده، وهنبدا في حشو الخيار بتاعنا. طبعا اعزائي المشاهدين، نكون مجهزين طبعا الحله بتاعتنا بالشكل ده، وطبعا هنحشي الخيار بتاعنا بالشكل ده. ولاحظ انك انت بتكبس الخيار جامد. طبعا هنحشي الخيار وارجع لكم تاني وهنقول هنعمل ايه. طبعا الصوص اللي هو نازل من الخلطة هو اللي هنسوي بيه الخيار بتاعنا، محشي الخيار بتاعنا، ويطلع طعمه خطير جدا جدا. طبعا انا هكمل الحشو وارجع لكم تاني عشان ما اطولش عليكم في الفيديو ده. ادي يا جماعه حله محشي الخيار بتاعنا زي ما انتم شايفين كده. ادي محشي الخيار هيعجبكم جدا، وهنروح دلوقتي على النار هنسويه وارجع لكم تاني.
حله على النار، ولعها على النار تحتيها كده، وهنحط الشوربه بتاعتنا. طبعا نحط بقى بشوربه فراخ، بيوم فراخ، بيوم كوارع، باي تيست او اي طعم انت عايزه وحبه، اعمل بيه الحاجه بتاعتك عشان حسب الذوق، لكن طعمها في النهايه خطير جدا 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 يا جماعه. دلوقتي كده هنستنى لما يستوي المحشي الخيار، وهنشوف. هناخد وقت حوالي ربع ساعه بالظبط، هرجع لكم تاني بعد التسويه. خلاص. طبعا يا جماعه رجعنا لكم تاني بعد ما استوى زي ما شفتوا كده. ادي المحشي الخيار، وطبعا هنبدا خلاص طفينا عليه، وهنبدا نسرفز محشي الخيار عندنا في قلب الطبق بتاعنا زي ما انتم شايفين كده. هرجع لكم تاني السيرفيز ونشوف محشي الخيار، وهندوق كده. يجنن يجنن والله يجنن. والله الجيران عمالين يخبطوا على الباب يا جماعه، بيقولوا ايه اللي انت بتعمله ده يا شيف؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ تعالى احنا معزومين عندك النهارده يا شيف. قلت لهم لا، بنتي رغد بس اللي طلبت الحاجه دي، وبعدين تعالوا يا جماعه بالهنا والشفا مفيش مشكله. وطبعا يا جماعه مش عارف اقول لكم، الريحه بتاعته جنان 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 يا جماعه، جنان. ريحه ملهاش حل يا جماعه، ملهاش حل يا جماعه. محشي الخيار مقدم من الشيف عبد العظيم، من مطبخ الشيف عبد العظيم، المحشي العالمي، المطبخ الشيف عبد العظيم اللي ملوش مثيل. وتحدي، انا بتحدى اي حد يكون عمل محشي الخيار قبل كده. ده من اعدادي انا شخصيا يا جماعه، وده بالهنا والشفا ليكم كلكم، وسفره هنيه، ونترككم في رعايه الله، وان شاء الله يعجبكم جدا جدا. ريحته والله خطيره خطيره جدا، وبالهنا والشفا. بالهنا والشفا يا جماعه. وعندنا النهارده محشي الخيار خطير جدا جدا جدا، وبالهنا والشفا. والى اللقاء في الحلقه القادمه باذن الله. وابعتولي على اي حاجه انتوا عايزينها او تستفسروا عنها، وهتلاقوا المطبخ عندي كبير جدا جدا جدا. ما تنساش تعمل لايك وشير ليصلكم كل جديد باذن الله.